عسلامة، معاكم شذالي ياسمين من تونس. ما تبخلوش علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس مع عمل جام للفيديو حتى يصلكم كل جديد. تو الكلام اللي باش نقوله باش نطيح له من قيمته هو، والا تقولوا لي انت شنو مدخلك باش تدخل روحك في المعاملة هذه. si انا مرته ويدخلني وما نجمش نسكت على حد، خاطر نعرف عليه شنو عمل مع العباد. والحاجة اللي نقعد باهته فيها اللي اي انسان يعمل معاها على الباهي يقعد ويشوكيه بفيديو ولا يشوكيه ب statut. عيب عليكم، احشموا احشموا. الكلام هذايا الوحدة تو تعرف روحها. donc نقص متفركيح وأرارا وأرارا، نقص متفركيح، راك مرا وما يطلعش عليك. والكلام اللي قلته اوزنه مليح، وانت تعرف شنو عمل معاك علاء، حتى باش تقولوا اي وصحيح علاء ما نقصوا حتى شيء، ما شاء الله عليه، عنده صغيرات بالدنيا كيما ان شاء الله راه عند الناس الكل. اما باش انت تفركيحه متاع وعلاء ما جاوبكش يا مدام، خاطر يرى بالعشرة ويرى لخوك ومرت خوك اللي ما صار بيناتهم كان الخير، وما راو منه كان الخير، وما صار بيناتهم كان الخير، وخوك شاهد على كلامي هذايا. donc باش تقعد انت ما عندك ما تعمل في حياتك، لوجت منا لوجت منا، وانت كل مرة تطيش بلي على حد. فك عليك، جيت مع علاء انسان عاقل ماهوش باش يجاوبك. انا ولا علاش فذي شغل لهالدرجة؟ وانا جاوبتك المرة ذي وفك عليك، احشموا شوية. علي يقول لي ما تهبطش لل niveau نتاعهم ويزي وفك علينا وكل شيء. لا، انا نهبط لل niveau نتاعك، نمسح بك القاعة ونعاود نطلع. وكلامي هذا لاي انسان اخر باش يحكي كلمة في عليه، خاطر ما يضرب حد وما يظلم حد وما يتعدى على حق حد. وحاجه اخرى يا مدام يلي تحكي تقول دولة وما دولة وما دولة، شو مدخلها الدولة؟ عليه راه طلع بفلوسه ويداوي بفلوسه ويحلل بفلوسه وطلع كيما الناس الكل ومعانا الناس. بالك هو طلع في طيارة وحده ولا شنو اللغة اللي تحكيو بيها هذيا؟ ما لقيت ما تعمل في حياتك انت توا. ما هو انا هاني جاوبتك، وتحب نجاوبك ب façon اخرى حاضر، ديما موجودة disponible، لا خدمة لا قدمه، قعدت لكم لهنا. احشموا احشموا احشموا، يزيو يزيو يزيو. كان عليه عاقل واستنسوا بعاقل ما يجاوبش، انا راني نجاوب وكل حد نعطيه صرفه. donc تعديناش على حقك. بديت اللعب، استحمل يا اخوي وكهو تشاو. واللي باش يستغرب مني خاطر ما هو مش ما كومش مستانسين بيا نحكي بال façon هذايا، يقول لك تي هاي لفعه ذي. انا مانيش لفعه، انا لفعه بالقرون متاع توزر متاع الصحراء، تعرفوها؟ اللي ما يعرفهاش يكتب في الجوجل، لفعه الجريد بالقرون، زوز قرون فيها. اما ما تدور بحد، اللي بربشها تعطيه. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عجبك الفيديو لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناة.